عليا وانا عبدا مملوك والاشياء مقضية ما في التحقيق شكور ربي نظر فيا وانا نظري مطروق في الارحم والاحشاء لطفا صورني انا غني فيا عليا مني نقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني انا ماني فياش اش عليا مني نقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني شايل عندي ونقول الحمد لله هو اللي كتبوا عليا هو اللي داروا وبغاه كان فرح كان نضحكوا كانت تقنازه نبكي ورحنا كاملين نغلحقوا واش معنا غندي الفلوس اللي جمعتيهم غير ورق ومدبالة المال ماشي ديالك يا سبحانه وتعالى تحجم مني تحجم مني عريانين كيما خلقينا غنتلاقاو به في يوم الدين يلي تتكبر روح حاس براسك فوق الناس غتسالي تكبر وكثار بحالك الله يحب الباس ومنين كتحصل كطلب كل شيء الا الله باش من وجه واش من حاله غتواجهو نهار تلقاه ما جاتش اليوم غتجي غدا وشكون فينا الصبار تا حاجه ما بعيده كل شيء قريب عند القهار غير عبد ضعيف انا واش عليا مني اللي عندي من الله غير ليه نركع ونحني مني واش عليا هو انا عبد مملوك والاشياء مقضيه ما في التحقيق شكوك ربي نظر فيا وانا نظري مطروك في الارحم والاحشاء من نطفه صورني انا ماني فياش اش عليا مني نقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني شحال سمحت فيك اديني وشحال نكرت الخير واخا عمرك نسيتيني وفضلك عليا كبير شحال من منكر درت وانا ناوي حسي مسي وشحال حساب حسبت اجي نحاسبك نفسي فرطت في صلاتي و17 ركعه جاتني صعيبه خايف وسخ الدنيا ما خايفش العقيبه دخنت تخاف انت داتي ولا تطلب السلاك ربي عطاني الحياه وانا نقلب على الهلاك والنمي ما هوايه ناري على مصير النمام والعيب اللي قلت فيك وشكون يسمح لي على هاد الكلام ولا جيت نحاسب عيني شحال شفت من نمسخ ولا غنحاسب ودني شحال سمعت من عطاني العالي باش نتعلم باش نقرب باش نفيد وانا وقتي مشالي نقلب على النفس اش تريد الله ينجينا من الفتان وعذاب الجحيم لا وجه الا القبلة وانت السميع العليم انا ماني فياش اش عليا مني نقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني انا عبد ربي له قدراته باللي جات واحد حيا وواحد مات قرب اللي يبغي
احباب اللي جات واحد حيا واحد مات. بالكتمان آه الدنيا راها فيتا حسب بحسابك انت. الله ما عندي غير هو لا حول ولا قوة. شكون شكون عندي من غير ربي انا حب ساكن قلبي. Allah.